العصابة اللي غطيح اليوم من اقوى القضايا، من اغرب القضايا اللي اثرات فيا، وحتى نتوما مستحيل توقعوا كيفاش غادي يطيحوا. الانسان تيفكر بكاع الطرق، كيخطط، كيجرب، كيدير اي حاجة باش يدبر على راسو، يشفر الفلوس ديال بصح، يصوفي الحالة ويسالي مع الفقر و bye bye شي حاجة سميتها la misère. ولكن من حيث لا تدري، وحيت الطريق ديالك ما تكون صافية، وحيت كتحقر على الدرويش، ديما غطيح من حيث لا تدري. l'affaire ديال اليوم خربقات الدرك الملكي، permanence ديال الدرك الملكي. كانوا واحد الليلة، يعني في اخرة الليل، غيجيهم الناس ديال الدوار جايبين واحد الشيبان مخلوعين، كيقولوا لهم باللي طرات واحد المجزرة في الدار ديال هاد السيد. ال gendarme بغى يسمع الاقوال ديالهم، اشنو وقع، اشنو طرا. الضحية غيقول لهم انا واحد السيد شيباني في العمر، عندي جوج ديال الوليدات، واحد عنده 45 عام مزوج، والاخر عنده كذا و30 وتا هو تزوج، سكن انا ومراتي ووليداتي وعيالات ولادي. هاد السيد الخوت في النواحي ديال الدار البيضاء. هاد الوقيته كان يعني قرب العيد ديال الكبير، كما كتعرفوا في العيد الكبير بنادم كيجهل، بنادم كيجوع، بنادم بارد الكتاف باغي يعيد، ولكن العام كامل هو ناعس تا العيد الكبير عاد كيجي هو يبغي يحقر عليك نتايا ويدي لك ديالك نتايا باش هو يبقى. وهادي ما رجله ما والو، يا ما تسميها اي حاجة تسميها، ما رجله ما والو. الرجله هي تجيب دراع، ما تديش للدرويش ديالو. هاد السيد غيقول ال gendarme باللي انا معلق واحد البلاكه في العمود ديال الضو، دابا راه قرب العيد الكبير، يعني الحرفة ديالنا هي الحواله، هي الخرفان، العام كامل وانا مقابل الحواله ديالي، تهلا فيهم كرب بيهم باش يجي العيد الكبير نبيعهم وندخل المول فليسات والفلوس اللي كنعيش بها العام كامل. ملي دابا شفت العيد قرب، هادوك الخرفان صافي راه يعني كبروا، انا الحواله معول عليهم، جيت لل chantier الطريق فين تما في النواحي ديال الدوار، كنعلق واحد البلاكه كاتب فيها باللي هنا راه الخرفان للبيع، المهم بحال شي حاجة بحال هادي باش بنادم يجي مقصد يشوف ديك البلاكه، يجي عنده للدار ديالو وتا هو يبيع ويدخل الفلوس. والنية ديالو والبساطه ديالو قالت لي دير هاد الفكرة هادي وولاد ديالو. ولكن اشنو غيوقع في هذاك النهار بالضبط؟ غيقول لهم الشاف جا عندي واحد جوج لابسين مزيان، مأنتكين، طوموبيلات باينة فيهم غاليين، لاباس عليهم، انا غير شفتهم صافي راه مستحيل تشك فيهم. قالوا لي الشريفة شفنا البلاكه وجينا عندك، خاصنا شي حواله، بغينا نعيدو حنا والعائلة ديالنا، بغينا نشوفو، عجبنا داكشي عندك، راه غادي نخلصوك، وراه مازال العائلة نجيبو لك الناس شري. ضروري من الواحد يشك، فاش غتقول راه انت عندك الغنم ولا المواشي والبقر وداكشي راه غتشك، تقول اي واحد شفار عارف راه العيد الكبير، عارف راه الشفرة، وهادشي كامل انت راه في راسك، هادشي كامل انت عارفو. ولكن بنادم اصاحبي تيجيك لابس انتك، فهمتي، مريح، كيدوي اللغة ديالو، كيدخلك ال français في الهضرة، فهمتي، هضرته كلها زواق، حلاوة اللسان هادي، كيبان لك بنادم راكب الحديد واعر. ما غايش في بالك اصاحبي راه شفار هذا. الشيباني غيقول ال gendarme باللي راه شاف واحد الحواله عجبوهم، عطاوني العنبور ديالهم وقالوا لي باللي راه غادي نرجعوا باش نديهم وغنجيبو حتى الناس العائلة ديالنا يشوفوا ويشريو، راه الشريفة غتسنانا فين لا غنجيو. وشوف رشموه، قالوا لي باللي حنا بالليل راه غادي نجيو تسنانا. مشاو الناس في حالهم، وهاد الشريف راه دخل الدار ديالو وولادو وصافي فرحان. وبنادم يعني عام هو ضارب تماره، عام يعني هو كيوكل في هادوك الغنام وتيوكل في هادوك البهيم ديالو باش يجي العيد الكبير ويبيع ويتنفع منهم ويدخل فلوس، وفهمتي. وشكون ما كيفرحش منو كتدخلوا اللاقه، باش بنادم كيضرب عام كامل ديال تماره ويدبر على راسو، راه الله يحسن العوان. اي واحد كتفرحو هاد القضية، وهذه سنة الحياة، بنادم خدام عليها. شنو النية ديال بنادم؟ بنادم بسيط اصاحبي، ولكن ما كنتوقعش شنو جاي. الشيباني غيقول ال gendarme بديك العشية راه بقيت كنتسناو انا ولادي، طلع من الحال وصلات 9 ديال الليل، دابا يجيو دابا يجيو دابا يجيو. جا الدقان كيدق الباب، بان لنا هادوك جوج نيت ومعاهم طوموبيله فيها جوج اخرين، يسلموا عليهم غيثبتوهم، غيقول لي الشريف هادو راه ناس اخرين شكرنا لهم السلعة ديالكم وصافي راه جاو باش يتقداو تما، على الكاميو باقي معطل فين نخلصوكم عاد نهزو فيه السلعة. الناس في الاول يعني فهمتي دراوش، دخلوا للدار شربوا ضحكوا لعبوا نشطوا، الناس tranquille، الهضرة ديالهم باينة مكلمنه، الملامح ديالهم زويونه، صافي انا مكلا معاك طعام مرتاح، يعني هرستو داك الحاجز ديال التينيكره، فهمتي، ما بقاش منكري تما بنادم، صافي كتطلق في يد الله. غادي يبقاو جالسين تما حتى غادي يوصل لداك الكاميو وقال لي الشريف نقضيو الغرض. خرجوا بثلاثة، هادوك الناس العائلات ديالهم بقاو في الدار. خرج شكون؟ خرج الاب وولادو جوج، وهادوك جوج اخرين، وهذاك الكاميو اللي جا مع واحد صيق وواحد راكب معاه. هذاك اللي راكب معاه قال محكا دار الوالد راه جي يشوف داكشي بعينو. يعني هما شحال ولاو 6، وهذاك الراجل كاين هو وجوج ولادو، يعني كاينين 6 contre 3. شوف متين الفرق هنا فين كاين. دابا هذاك الراجل وولادو نية زوينة، صفحة بيضاء، على نيتهم خدامين، ولكن هذوك 6 شامين الهوته، حيت داك الراجل ما عندوش الغنم، راه عنده بزاف ديال الغنم، وعاد البهيم اللي مربي. النواحي ديال كازا معروفين يعني كيكسبوا هادشي. يعني خوتنا معلم جايين دارسين الخطة، عارفين باللي ال bricole ديال العمرة هو هذا، دجاجه بكامونه، خاصهم حاجة وحده، كيفاش يفنيو هذوك الثلاثة، كيفاش يعني يحيدوا، يعني يزربوا عليهم يكتفوهم ولا يصفيهم ويديو داكشي. ولكن كيفاش غيديروا؟ تصنت مزيان وعطيني ودنك. الجندرم غيطلب من الشيباني ولدو باش يزيد يعطيهم يعني الاقوال ديالهم شنو وقع. غادي يقول لهم باللي حنا دخلنا باش تفلتروا الحواله، حاول هنايا هذا تباع هذا ما تباعش، هما كان خاصهم تما الحواله اللي بغاو كانوا خاصهم يخلصونا وصافي، هزوهم في الكاميون اللي كان خبارنا. ولكن كنت انا وولادي داخل كنستفوا في الغنم، وهما كانوا معنا جوج لداخل وجوج بقاو برا يديروا راسهم كيدووا في التليفون ضاحكين. وعاد هادوك اللي كان واحد بقى في الكاميو وباهم كان معنا تا هو لداخل. ولكن شنو غادي يطرا؟ جلست واحد شي شوية، ولدي اللي كان معايا عيط لي واحد المرة قال لي واحد الدقيقة الله يحفظك. مشى عنده ولدو اللي يشوف راه جاتني شي دوخه في شكل، الله يسهل عليك تدخل جيب ليا شي الموس السكر، راه واقيلا طاح لي ال tension ولا شي حاجة، ما كنحس راسي مزيان. وداك الدري يعني على نيه ديالو، راه بنادم قلب طيب، اخا عنده 45 عام، دخل دغيا جاب الموس السكر. شكون اللي عطاه هاد المعلومة؟ عطاتها مرتو اللي بقات لداخل. فاش دخل قال لي صوبي لي الموس السكر، هي اللي عطاتها الاقوال ال gendarmes. من بعد شنو غادي يوقع؟ هذاك الدري من اللي خرج الدار جاي هاز داك الموس السكر، غير دي خرج هذاك الميكروب الاخر غيجبد واحد الحادة، يعني كان يعني هو سيف اللي غادي ينزل عليه من اللور يغطرو، وكان طلام ما غاديش ينوضو، وهذيك الضربة هي اللي مخلاتوش ينوض وطاح تما وتوفى. يعني باش ترى بنادم ما تيحنش، ما خلاهش حتى فين يغوت ولا ضربو الضربة ديال الكاو، جبده عطاه ما عطلوش. هنا شحال بقى باه وبقى خوه وسط ديك الرحبه ديال الغنم. اشنو غيديروا؟ كانوا مخططين مزيان هاد الناس، منظمين، ما خلوش حتى فرصة فين يغوت شي واحد ولا يدير شي حركة يتفرشوا ولا شي حاجة. واحد غيمشي عند الرحبه يقول له اخوك راه ما عرفت مالو، واش تشوف خوك طاح هادي، جاي هو مع الزربه ما كان الحال لضان، فهمتي، جاي باغي يشوف خوه واش واقع عليه، خرج غادي يعطيوه، تحموا عليه، واحد نزل عليه الطقه اللي غينوض، ضربوه حتى هو، كرفصوه، تعداو عليه، واخا يعني ما قتلوه حتى حاجة، ولكن تعداو عليه ديال بصح. وبقى الشيباني بقى باهم اللي كان راجل كبير، راه زربوا عليه وكتفوه تما ورا الحرام ودوا داكشي كامل. هذاك الكاميو على حساب ما قال الشيباني ال gendarmes، قال لهم هزوا حتى تنفخوا، بقاو كيهزوا في الغنم تما وفي هذوك بهيم حتى ما بقاوش كاع فين يهزوا، شارجاو داكشي مزيان وما سالاوش لنا. العيالات اش غيقولوا ال gendarmes؟ العيالات ديال ولادو قال لهم ملي سالاو دخلوا علينا كشطونا، قلبوا على الذهب بلاصة بلاصة وكيخلعوا فينا حتى عطيناهم الذهب. قالوا لهم ياك ما تكرفصوا عليكم تحرشوا بكم؟ قالوا لهم لا، عدوا الفلوس داو الذهب داكشي وطاروا حيدوا. قال لهم نتوما ما سمعتوش الغوش، نتوما العيالات ما سمعتوا والو. ما سمعنا والو، حنا حد دخل راجلي بغى الموس السكر يعطيه السيد الثقيل هادي ديمارا الكاميو، بقينا كنتسناو دابا يدخلوا دابا يدخلوا دابا يدخلوا دابا يدخلوا دابا يدخلوا. خرجنا بشوية نشوف واش واقع، انا ومرت لوسي تجينا نشوفو نخرجوا واش واقع، حتى بان لي راجل راه ميت تما، ومشينا شفناه جا الطوار بدينا نغوشو، راه عاد جينا عندكم. وهنا فين غدا الخدمة ديال ال gendarmes اللي كانت صعيبة بزاف. جاو بالليل هاد الناس سولو عليهم واش كانوا ضاربين كاغولات؟ لا ما ضاربين لا كاغولات لا والو، جاو ناس لابسين مزيان هضروا معنا مزيان وكلشي هو هذاك. وهنا غيبان ال gendarmes واحد الحاجة، بلي هاد الناس ملي جاو وجوههم معري ما ضاربين لا كاغولات لا حتى شي حاجة، اذا هاد الناس بعاد بزاف، وما يمكنش واحد هو المنطقة وغادي يجي وانت كتعرفو وغيشفر ويمشي في حالاته. هذا راه واخا تكون حمار ما ديرهاش، يعني ضروري في الاقل يصفى لكم بثلاثة باش ما تجوش ديكلارو بيه ولا تبقى عاقلين عليه. اذا هاد الناس ملي مطمئنين وخلوكم جوج خلوهم حيين، اذا هاد الناس باينة بعاد. ال gendarme يسول نزل الدوار تما والو معلم، شي واحد ما عطاهم شي حاجة، بنادم تينعس بكري. مثلا الكلاب اصلا من حوايج الليلة بزاف اللي كيسولوا الجيران يقول لهم الدراري نعست بكري، شي واحد ما عطاهم المعلومة الا واحد اللي قال لهم الدراري شفت طوموبيلات وكاميو بصح راه دخلوا تما، ولكن راه ما يعني ما حكرش شي واحد ولا شي حاجة. ال gendarmes جاو للمكان ديال الجريمة، بقاو كيقلبوا كيقلبوا تيقلبوا تيقلبوا، ما لقاتو شي لعبه. حتى واحد الجدارمي غتبان ليه واحد الحاجة اللي غريبة، هذاك الشيباني غيشوفوا باللي داك السكوتش اللي كانوا مكتفينو به غادي يقلبوه، غيلاحظ واحد الحاجة. وهنا فين تعرف يعني باللي واش جدارمي ولا بوليسي، باش تعرفوا ناضي réflexe، دقه الملاحظة صاحبي، فهمتيني؟ شي حاجة اللي تبان لك انت فهمتي علاش صغيرة ولكن تجبد لك شي لعيبة. غنشوفوا باللي ديك السكوتش اللي تكتف بها السيد كان فيها واحد اللوغو، واحد الرمز ديال شنو؟ ديال واحد l'usine ديال الزبدة. هذيك الزبدة كانت واحد الماركة معروفة، ولكن هذيك السكوتش كيفاش يعني هذاك الحجم كامل السيد مكبلين وولدو بهذيك السكوتش كاملة وفيها اللوغو؟ اذا ديك السكوتش جاية من داك l'usine ديال الزبدة، لعل وعسى توصلهم شي حاجة. ال gendarmes غيمشيو داك l'usine، غيدخلوا السلام عليكم السلام، الناس اللي مكلفين تما. هاد l'usine هذا كان بعيد بزاف على البلاصة فين تبراكاو هاد الناس هادو. غيهضروا مع الناس l'usine، اقول لهم باللي هاد السكوتش هادي ديال l'usine ديالكم. اييه ال scotch l'usine ديالنا، ولكن اشري فهاد السكوتش راه لقيناها في واحد ال localisation بعيدة وتشفرات بها واحد الناس، واحد العصابة كتخدم بهاد السكوتش هادي، وواحد العصابة كتخدم بهاد السكوتش هادي. باش كتفسروا هادشي؟ وحيت المدة كانت بلبلة شفرة ديال الغنم في العروبيات والدواوير اللي تما، وكانت بلبلة على ال gendarmes، يعني محمقاهم هاد العصابات هادو. فاش غيسولوا على ديك السكوتش هذوك الناس يقول لهم باللي هاد السكوتش هادي راه ديالنا، ولكن راه شكون يقدر يخرجها؟ حنا عندنا العساسه، ال sécurité، كاين الباب واحد، اي واحد كيخرج كيتقلب مزيان، عندنا حوايج صارمة باش السكوتش ولا اي حاجة الزبدة ما تقلبش. ال gendarme يطلب باش يمشي يهضر مع الناس ديال ال sécurité تما. حصلتو شي واحد شي نهار انا خرج سكوتش؟ واش شي واحد شفتو شي نهار حصلتو مهرب وحبسوه؟ عطونا شي معلومة واش عارفين شي حاجة. هادوك الدراري ديال ال sécurité قولوا ال gendarme باللي لا، باللي انا راه معروف، راه ما كاينش شي حاجة كتقلب اي واحد، كنقلبو تنفليو كلشي عارف النظام. الا شي واحد حصل شي خور راه عارف العقوبات اللي غطرا ليه. ولكن فاش بغاو يسولو ال sécurité الاخر قال لهم انا راه الا 3 شهور باش خدمت راه ما عمرني شفت شي حاجة. قالوا لي شكون كان قبل منك؟ وهنا فين غينقص داك ال sécurité الاخر، قال لهم الشاف راه بصح الا 3 شهور هذا راه مازال داك ال sécurité اللي كان قبل منه مازال هذاك راه كان شفار، كنت ديما كنحصل عليه وديما مضارب انا وياه، راني اللي شريتها ليه باش يمشي بحالاته. وبنادم كيحصلو شافر كيقول لي سير الله يعاونك، بنادم خرج الزبدة وما يديرش خدمته وانا كنت خاف داكشي يدور علينا، فراه شريتها ليه ومشى بحالاته. راه كياخذ الدراري داكشي اللي مخرجين معاهم وكيجيبوا للبيرو، في الاخر كيدي معاه هو، وكنت ديما كنضارب انا وياه حتى شريتها ليه مشى بحالاته. ال gendarme يقول لهم هاد السيد هذا ما كان كيدي سكوتش، كيقول له دي سكوتش، شحال من مرة لقيتو هاز معاه بالسكوتش وميكني عليه ومبغاش يجمع راسو. وهاد المعلومة ديال الدب هي الكنز اللي كانوا كيقلبوا عليه ال gendarmes. ال gendarme غياخد ال CV ديال السيد باش يجبد منه la carte ويجبد منه كلشي، وفعلا عرفوا العنوان ديالو وغيتربصوا ليه باش يشدوه. مشاو للعنوان ديالو مراقبينو بلا ما يعرف هو. عرفتي شنو شافوا؟ شافوا بلي السيد هابط من واحد l'appartement ديال السكن الاقتصادي، والمفاجاه شناهي؟ راكب على واحد الحديدة اللي كانت ساويه بزاف، ويلي السيد خدام بالسميك، يلا هادي كان chômeur، يلا جرو عليه من l'usine او كي غدير الحديدة كاملة. ومع démarra زاد شوية غادي براكيو ال gendarmes وغياخذوا ليه اوراق باش يحققوا معاه وغيطلع هو نيت، ولكن الطوموبيل ما كانتش في السمية ديالو. اقول لي انت الطوموبيل ديال من هادي؟ اقول لهم انا راه خدام مع واحد الفلاح وهادي وغادي ليه بها، حيت هي اللي كان في سميت المالك ديالها. غادي يمشيو معاه، ولكن واحد des gendarmes غادي يسوق الطوموبيل، هو غيركب معاهم في الطوموبيل ديالهم، ماشي يعني المخزن ماشي دري غيشمتهم ولا شي حاجة يهرب. فاش غيوصلهم بلاصة فين كان غادي، غيوصل واحد الكراج غادي يهزوه. عرفتي شنو غادي يلقاو؟ عامر طوموبيلات، طوموبيلات شبعانين غبرة وعجاجه معلم، يعني كادو كانوا مخبين تما ومحيدين لهم plaques. غيوقفوا على داك السيد اللي كان تما وغادي يسولوه شري في الطوموبيلات من جاوك؟ وانا راه كنبيع نشري في الطوموبيلات، انا يعني راه معروف، ولكن هاد خاينا كيقول لنا راه انت خدام في الفلاحة، كيفاش هاد ال plan هذا؟ وانا فين غنبدا يدخلوا يخرجوا في الهضرة وغادي يعتقلوا من ال gendarmes وغيمشيو مع هذاك ال sécurité، غادي يمشيو مع الدار ديالو باش يقلبوها. والمفاجاه عرفتي شنو؟ غادي يلقاو؟ العينات ديال السكوتش، باقي شيطان عنده السكوتش وفيه هذاك اللوغو اللي كتفو بيه داك السيد. غيديهم la brigade وانا ال gendarmes يجيهم من الاخر. شريف السكوتش لقيناه مكتف به اخونا، دابا راه عرفناك، لقيناه في الدار ديالك. الوزين كانوا كيقولنا راه كتخون، ما كانش عندك طوموبيل، الدار شريتيها مؤخرا، دابا جي من الاخر وساويها. ولكن والو، ما بغاش يطيح راس الجدرميه. يقول لهم هادشي اللي كتقول لي ما كاينش، انا خدام على راسي ومدبر على راسي، هادشي ما عمرو كاين، انا خدام على راسي وما محتاج نشفر لا حتى شي حاجة، وهادشي اللي كتقول خيال، انا ما درت حتى حاجة من هادشي. حتى غيصدموه، غيدخلوا داك الراجل وغيدخلوا هادوك العيالات ديالو وغيقولوا لهم باللي هذا هو اللي جا عندنا بالنهار هو واحد اخر، وهذاك الشيباني راه هو اللي جا قولبونا في الليل وقالنا درا بانا غير شوف حتى هو. هنا فين غيطيحوا كواري وما الشفارو، غيعترفوا باللي كاين ال gendarmes وغيعترفوا بكاع دوك الاخرين اللي كانوا معاهم، فلان وفلان وفلان، غيطيحوهم كاملين. ما يمكنش يعني surtout بحال هادي كيكونوا حباب وصحاب وشفاره وعشرة وهادي، وفاش كيطيحها واحد كيجبد كلشي يا معلم. علاش؟ كيقول لك انا غنحصل بوحدي، اللهم نجبد كلشي وقسموا معايا الحبس، ناخذ انا 10 سنين ولا 20 عام بوحدي، اللهم يقسموها معايا قد ما كنا بزاف يقسموها معايا. ولكن ما كانش عارف الطاقة اللي جاية يا معلم. غيتقدموا هاد الناس، عارف شحال غيتحكموا؟ غيتحكموا المؤبد كل واحد فيهم. تخيل معايا مؤبد، يعني معلم بصراحة اللي دار الذنب يستاهل العقوبة، وبيني وبينك الروح زي عند الله. تعيش هاد رويجه صاحبي. وبالنسبة لي تضرب عديسه الخبز اتاي بخير هاني مع مخو، حط راسك ما كيتسالك حد، ما هاز ذنب حد ما والو. واحد النهار غتموت غطير، ترى كنا واحد النهار غاديين يا صاحبي، حتى شي واحد ما غيدي معايا شي لعبه، كون انت غير هاني وخلي القلب زويون. كانت هذه l'affaire ديال اليوم. اي واحد عزيز على هاد السيد خلي شي تخربيشه، دير احسن like، با دير خو commentaire، طلعوا هاد la chaîne هادي. بدينا، عارف راسي عزيز عليكم وجنموش عليكم. تلاقاو في الحلقة الجاية ان شاء الله.